السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى أن تكون جميع المشاهدين بخير وعافية. أتينا إلى هذه القناة الواقعة في مدينة كراتشي بالقرب في طريقة نوراني، الشارع نوراني. الناس يأتون إلى هذه القناة ويستحمون في هذه القناة، وهكذا يغتسلون ويسبحون في هذه القناة. الناس كثير اليوم. اليوم الثالث من عيد الأضحى والجو حار جدا. لماذا أصنع هذه الفيديو؟ سأخبركم عنها في الأخير. كونوا معنا. الآن سأخذ غطسة واحدة في الماء وأسبح قليلا. كونوا معنا. और ऐसा बकवास है कि ध्यान से आने बात बार आई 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 बस हाँ لماذا أصنع هذه الفيديو؟ غرضان. الهدف الأول هو أنكم تأتون إلى هذه القناة وتصحبون فيها وتلعبون فيها، تستحمون فيها. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب السباحة وأصحابه يحب السباحة، وهكذا أنتم تصحبون في هذه القناة ثم إن شاء الله تفرحون. الهدف الثاني هو تعلم العربية ونشرها في العالم.